تعالوا نعمل بقى وجبة غدا منقذة وسريعة نتيجتها حلوة قوي. تقدروا تعملوها بفرخة كاملة، وممكن تتعمل بالصدور للناس اللي بتبقى مش عارفة تعمل ايه في الصدور. فالوصفة دي حلوة قوي، فيها ميكس كده أطعمة كتير مختلفة، بس طعمها حلو قوي قوي. اول حاجة هحضر البهارات اللي هتبل بيها الفراخ. نص معلقة كبيرة من الملح، نص معلقة كبيرة من الكركم، ومعلقة كبيرة من التوم الباودر، ورشة من الفلفل الاسود. البهارات دي تكفي نص فرخة بالظبط، لو طبعا هتعملوا فرخة هتضعفوا الكمية. بعد كده بقى هنتبل الفرخة من كل الجوانب، مش محتاجين زيت ولا بصل ولا طماطم ولا اي حاجة، مجرد البهارات البسيطة دي عايزة اقولكوا هتدي طعم تحفة. هنتبل بقى الفرخة من كل الجوانب ونسيبها كده ساعتين قبل ما نشتغل فيها. بعد كده بقى سخنت صينية على النار وحطيت فيها مكعب من الزبدة كده يكون كبير مش صغير، ومعلقتين كبار من الزيت عشان الزبدة ما تتحرقش. وهبتدي ان انا اعمل للفرخة دي صدمة على النار من الجنبين، يعني لازم نديها لون كده، ومش لازم يكون لون غامق، كده كده هي هتتحمر تحت الشواية بعد ما تستوي. بعد كده بقى خرجتها. كان عندي بقى في التلاجة كوسة وبطاطس وجزر وفلفل، فلفل رومي وبصل. ابتديت بقى ان انا اقطعهم كده شرايح. ممكن طبعا تستخدموا اي نوع خضار موجود، مفيش مشكلة، اي نوع. على فكرة ممكن تحطوا بصل بس مثلا وطماطم، لو مش متوفر اي نوع خضار مفيش اي مشكلة، بس احنا يعني بنحاول نحط خضار احنا هناكله. نزلت بقى الخضار ده يتشوح مكان الفراخ. شوحت بقى الخضار كويس في الزبدة كده عشان ياخد طعم كده ولون. بعد كده بقى اديته رشة من الفلفل ومكعب من الزبدة، ورق لورا وحبهان، نص معلقة من الملح، ورشة من جوزة الطيب. بس ونقلب بقى على النار لحد كده ما يعني تحس ان هو اخد طعم الزبدة. اختياري، انا حطيت كام فص كده من القرنفل وده طبعا اختياري. بعد كده بقى اديته يعني مثلا حبتين من الطماطم بس يكونوا كبار، مبشورة مش مضروبة في الخلاط، لازم تكون مبشورة. ورجعت بقى الفراخ تاني على الخضار، وفي بقى شوية صوص كده بينزلوا من الفراخ بعد التشويح برضو حطوهم عشان بيزودوا الطعم. واخر حاجة نص كوباية من المية، ومش هنزود عن كده، وبس كده، وهغطي عليها واسيبها بقى تستوي. اول بقى ما تغلي بهدي عليها النار عشان الخضار ما يتحرقش، وبس. بسيبها بتاخد حوالي ساعة الا ربع على النار، وعايزه اقولك بتطلع بقى دايبة ومستوية تماما. حضرت بقى الرز بالشعرية، معلقة كبيرة من السمنة البلدي ومعلقتين كبار من الزيت. حطيت الشعرية بقى لحد ما تاخد لون ذهبي كده. بعد كده بقى غسلت الرز وصفيته وشوحته شوية مع الشعرية عشان يبخر المية اللي فيه ويطلع مفلفل اكتر. بعد كده بقى حطيت مية مغلية وملح وقلبته وسبته يستوي على نار هادية. الفراخ بعد ما استوت دهنتها بالصوص اللي نزل منها عشان تاخد لون تحت الشواية. وبس كده، ده كان شكلها بعد ما خرجت من تحت الشواية. ريحتها بقى يا سلام تحفة، وكانت مستوية والخضار كان طعمه رهيب. حقيقي هو غدا منقذ وسريع، ما خدش وقت خالص، وطعمه حلو جدا جدا، ووجبة مغذية. وعلى فكرة تنفع دايت وتستخدموها بزيت زيتون، هتبقى حلوة قوي.
جربوها ان شاء الله هتعجبكم. ما تنسوش بقى لو عجبتكم تعملولي لايك وشير وتشتركوا في قناتي على اليوتيوب.